اعملوا سيف للفيديو ده علشان الكيكه اللي عمرها ما هتخيب معاكم ابدا. الكيكه الاساسيه في كل بيت، هوريكم ازاي تعملوها بمقادير مظبوطه جدا وبتركات تظبط معاكم اي كيكه. 4 بيضات وفانيليا والسكر. اهم حاجه ان احنا نضربهم كويس قوي لحد ما السكر يدوب وقوام البيض يكون فاتح وكريمي كده. هضيف كوبايه من الزيت او ممكن تعملوا ميكس سمنه وزيت واديهم ضربه سريعه. كوبايه كامله من اللبن واديهم ضربه كمان، وبعد كده هنقول باي باي للهاند ميكسر. في طبق على جنب هناخد 3 كوبايات من الدقيق وعليهم معلقه كبيره من البيكنج باودر ورشه ملح. في طبق تاني هحط الكاكاو، وكل معلقه من الكاكاو تاخد لها معلقتين من اللبن. هقلبهم في بعض كويس لحد ما الكاكاو يتحول عندي يبقى زي الصوص كده. هنضيف الدقيق على المكونات السائله على مراحل واقلبهم بالراحه وما بالغش قوي في التقليب. خلوا بالكم التقليب الكتير ده بينشط شبكه الجلوتين في الدقيق، وده اللي في الاخر بيعمل معايا يا اما كيكايه ناشفه يا اما كيكايه سطحها كله مشقق. هجيب طبق تاني واقسم فيه الكميه اللي انا عايزاها بالكاكاو، سواء نص العجين او تلت وتلتين زي ما انتوا حابين. هنزل عليهم بصوص الكاكاو اللي عملته واقلبه. الميزه في صوص الكاكاو ان هو بيختلط بسرعه مع العجين، ما بحتاجش اقلب كتير، وفي نفس الوقت بيبقى عندي نفس القوام تقريبا الفانيليا. خلي بالكم ان القوام مهم عشان نضمن ارتفاع الكيكه. هتبطنوا قالب الخبز وحطوا الكيك بالطريقه اللي انتوا حابينها. انا بحب احطهم طبقات كده، الموضوع بيكون انجز كتير، بيكون في الاخر شكلها حلو قوي لما بتتقطع. بعد ما بخلص صب بحب اجيب عصايه تيش طاووق واديهم تقليبه سريعه، بيخلي الميكس متداخل كده من جوه، بيكون شكله احلى كتير. بس ما تبالغوش عشان برضو نفضل حاسين بفرق الطبقات. ادخل الفرن درجه حراره 180 لمده 40 دقيقه. ولو الفرن عندكم مروحه شغلوا مروحه وخلوها 160، بتبقى التسويه احلى كتير، خطيره ولا غنى عنها حرفيا. وبس كده.